عسلامة، شنو احوالكم؟ كيفاش تعدى نهاركم؟ كيفاش تعداو اياماتكم؟ انا توحشتكم، نعرف اللي عندكم مديدة تستناو في فيديو، اما يا جماعة ال rythme نتاع رمضان وفيديو كل نهارين ما نجمتش برجولية، بيلت على الاخر. اليوم جيت وما جيتش يديا فارغة وباش نحكي لكم على برشا حاجات، وفما concours وفما recette زاده، donc هيا let's go. في دينكم يا فاتنة ايش حكمكم في من قتل بهدابة وبضي السنة وبحبل قلبي اللي انفتل عاشق ومهموم. اول حاجة قبل ما تسالوني هذه منين، هذه tunique طويلة هبطتها في تصويره sur انستغرام، تنوريه لكم ملبوسه وتنحط لكم le lien en barre d'informations. تبعتوني sur سناب شات وريتوني كي شريتو dernièrement من مونوبري، وباش تسالوا فيا تقولوا لي امل جربتو شنو رايك، عجبك ما عجبكش. اول استعمال j'étais bluffée au vrai sens du mot، معناها قلت واه هاو البيض السنين بالحق. بعد يا جماعة كمية الدم اللي خرجت من ال gencive نتاعي ما عمري ما ريتها، j'ai jamais eu autant de sang معناها في ال gencive نتاعي. قلت بالك انا المديده هذيك اللثة نتاعي مريضه ولا تعبه ولا الغب نتاعي تعب. استعملته جمعه، وجمعه هذيك اللي شرشر دم من فمي ما عمري ما ريتو. رجعت نستعمل في اورال بي normal، وبعد رجعت استعملته هو نهار كيف كيف، نهار اللي استعملته الدم اللي خرج من فمي شيء كبير، عرفت شيء كبير. donc انا ما ساعدنيش، certes le résultat تشوفوه من اول استعمال، بالحق من اول استعمال تقعدوا باهتين على خاطر يبيض السنين. donc انتم كان تحبوا تجربوه ولا كان جربتوه قولوا لي في les commentaires، اما انا هاني حكيت لكم الحكاية معناها انتم ديالكم لك. ميرسي اندي خرجوا un nouveau produit في نفس ال contexte نتاع تبييض الاسنان وكل شيء، اسمه Smile Detox. قال لك ال paille هذه تفرخها في فمك ومن بعد تعمل حاسيلو c'est une huile زيت pendant 10 minutes تمضمض بها، من بعد videz rincez-vous la bouche souriez au monde. حاسيلو هذايا تنجربو نحكي لكم عليه، j'ai hâte باش نجربو على خاطر ميرسي اندي كيما قلت لكم الحاجة الباهيه les produits نتاعها 99% d'origine naturelle. السمايل ديتوكس تنجمو تلقاوها في سيفورا وتنجمو تلقاوه sur le site ميرسي اندي، ويظهر لي عندي un code promo تنحطو لكم quelque part هوني والا في دويره هكا هوني كان تحبوا تستعملوه. كما قلت لكم انا جيت دايما ماهيش فارغة اليوم، تدا جبت معايا حلو يظهر لي من غير ما نحكي لكم الناس الكل نعرفوا مدام مسمودي ونعرفوا الحلو les gâteaux مسمودي. وقت اللي مشيت حاسين وريتكم quelques photos sur انستغرام و sur سناب شات، برشا قلتوا لي راهو الزبيب نتاعهم بنين، اما نخوض الحلو هذاك راهو بنين، اما نجرب كعك الورقة راهو بنين. Bref انا فرحانة اليوم على خاطر la marque m'a contactée وعلى خاطر باش نقترح عليكم concours en collaboration avec la marque. انا نفرح برشا كي نحكي على حاجة تونسية في باريس والا في فرنسا، كي نحكي ما نعرفش انا على resto تونسي في باريس والا على produit تونسي في باريس، والا اليوم باش نحكيو على جاتو والحلو التونسي في باريس، حاجة تفرحني برشا. نحس اللي انا نساهم حتى شوية هكا في promouvoir تونس والا promouvoir الحاجة التونسية. d'ailleurs ديما كي نمشي لتونس ونرجع لباريس ديما نجيب معايا حلو تونسي، ونفرح برشا وقت اللي mes collègues يكتشفوا الحلو التونسي يقولوا لي يا بنين يا مزيان يا c'est raffiné. قولوا لي زاده est-ce que كي تروحوا لتونس تجيبوا حلوة الا لا، شنو اكثر حلو يعجب الناس هوني. ما نعرفش انا كي نروح par exemple ديما نجيب مقروض، ونعرف اللي هوني يحبوا المقروض على الاخر، surtout المقروض الصغير هذاك نتاع القروان. نجيب كعك الورقة زاده يحبوه على الاخر. Bon انا غرامي وعشقي الاول والاخير هو الملبس، نحب برشا الملبس. Bref خلينا نشجعوا المنتوج التونسي شوية. Donc انا عجبوني les coffrets هذوما، فما des coffrets كي من هكا، فما خمسة، فما زيتونه زاده، franchement ياسر مزيانين كان تحبوا هكا تهديو un cadeau. انا ياسر عجبني هذا، وهالخلال اسمه خلال، الخلال هذا ياسر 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 عجبني. باهي يا جماعة شنو باش نلعبوا اليوم؟ اليوم باش نلعبوا على deux coffrets من عند pâtisserie مسمودي، كل واحد فيه كيلو، donc فما deux gagnantes. وفيه برشا حاجات، فيه ملبس، فيه مقروض اسمر، فيه سمسه، فيه كعك اللوز، بقلاوه لوز. Bref تنوريكم تنحلو لكم نوريكم شنو في وسط وكل شيء. باهي شنو هما les conditions de participation؟ ساهل برشا، تبعوني هاني باش نقول لكم. اول حاجة تكون عندكم adresse في une des villes اللي باش نكتبهم لكم هون، يا اما في فرنسا يا اما في المانيا يا اما en Belgique والا aux Pays-Bas. ثاني حاجة تبعوني sur انستغرام وتبعوا pâtisserie مسمودي sur انستغرام. ثالث حاجة تمشيو تحطوا un commentaire تحت التصويره اللي باش نهبطها sur انستغرام en même temps وقت اللي تهبط الفيديو sur يوتيوب، وتقولوا لي شنو اسم ال ville. ville اللي نتوما عايشين فيها. اخر حاجه, vous vous inscrivez sur le site Pâtisserie Masmoudi. تنحط لكم le lien en barre d'information في اول commentaire تحت الفيديو وكيف كيف تنحطه لكم في ال profil نتاعي sur Instagram. Donc le concours va durer une semaine ان شاء الله. Donc ما نسيكمش بارتاجيو ال concours، قولوا لصاحبتكم يجيو يشاركوا، ومن بعد جمعه j'annonce les noms des deux gagnants اللي باش يربحوا ال coffret هذايا et vous allez le recevoir chez vous. يجي مع وقت العيد ان شاء الله، عيادي وسنين دايما، وان شاء الله cadeau يعجبكم. هاكا حلو العيد، نعرف متغربين بعاد على تونس. انا لازمني نقوم نحضر فاليستي على خاطر غدوه مروحه لتونس باش نوريكم recette سهله وبنينه، en tout cas انا تعجبني ونحبها. وريت لكم مره sur Snapchat وبرشا قلتوا لي امل عملنا ال recette. ال recette اسمها العيشه مقرونه. باش نوريكم recette المقرونه بالمرقاز. صدقوني جربوها، راهي بنينه على الاخر على الاخر على الاخر. باش نخليكم تتفرجوا في ال recette، وان شاء الله باش نحاول نصور des vlogs في تونس، وان شاء الله ال connexion ربي يهديها في تونس. ما تنساوش لايكي la vidéo, ça me fait énormément plaisir. ما تتصوروش قداش ال like الصغرونه هذيك نعرفش ça m'encourage, ça me fait plaisir على الاخر على الاخر. انا نبوسكم برشا، نقول لكم نتقابلوا في الفيديو الجاي ان شاء الله. باي باي، بسلامه. يا جماعه، اول حاجه باش نعملوها باش نحطوا المرقازات نتاعنا يتقلاو وحدهم. شوفوا كيفاش هالزيت والماء نتاع المرقاز الكل خرج. نقلبوهم توا، sinon بعد تجينا المقرونه مزيته. يا جماعه، غسلنا المقله وتوا باش نحضروا الصوص نتاعنا. Donc sauce المقرونه سهله على الاخر، وريتها لكم déjà في فيديو. تيرا زيت، ثوم، انا نحب نعمل فيه نتاع توا. باش نمرق الصوص نتاعي، hop، نزيد المرقازات ونخليها تطيب. الصوص نتاعنا حضرت. انا صنعت المقرونه، ما علينا كان نزيدو المقرونه، نخلطو كل شيء. واخر حاجه تزيدوها مع المقرونه، تزيدوا نعناع شايح مع المرقاز، يجي بنين على الاخر على الاخر. يا لا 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 لا، يا لا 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 لا، يا لا لا لا. في دينكم يا فاتنة ايش حكمكم في من قتل بهدابة وبضي السنة وبحبل قلب؟